اهلا وسهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم البنات؟ جيتك بواحد مرطب واعر، بواحد الماسك اللي غيرجع لك بشرتك رطيطبه يا اختي. لا بشرتك غتولي بحال ديال les bébés، بشرتك غزاله كتلمع. علاش اختي داك اللمعان اللي كتشوفي في اي بنت تقولي الله بشرت اختي شحال رطبه، بشرت اختي بالمداومه هذيك ما غاديش تكسر. ولكن انا السر غادي نعطيه لك اليوم، جبته لك حتى لبين يديك. الا ما بغيتيش ديريه انت اللي معكازه وانت اللي ما كتبغيش تطبقي اختي على بشرتك الوصفات اللي هما طبيعيين وغزالين ان شاء الله. قبل ما تبداي la vidéo ما تنسيش من اللايكات وال partage البنات la vidéo باش نشارك مع احباب والصحاب، علاش لا، والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد في الوصفات ديال صوفيا طبيعية اللي هما طبيعيين غزالين اختي من الدار من المنزل، حاجة اللي هي حداك، يعني ما غنصيفطك حتى شي بلاصة حتى شي قنت. الوصفات مكونات حداك في المنزل، غير كتشقاي طبقي لي اختي الماسك، سيري اختي ديري اختي الروتين ديالك في العشية ثاني البنات، ديري اختي المرطب تاعك البشرة بحال ما كان المداومة تبقاي عليها حتى تحصلي على النتيجة اللي باغا انت وتبهري في البشرة ديالك بالجماليه الطبيعية. مكونات ساهلين ماهلين. غتجيبي لي اختي الموز اولا البنان ياكو البنات. القشور ديال الموز راه ما كنرميوهمش، كنطحنوهم كنحتفظوا بهم، كنطحنوهم كنطبقوهم على شكل كيراتين للشعر، راهم غزالين بزاف. غتجيبي لي اختي l'avocat، طرف ديال l'avocat كما كان. غتجيبي لي اختي اي زيت عندك، ولكن انا كنفضل انك تستعملي زيت العود البنات. انا دايرة في هاد القريعه، هذا سحر، هذا البنات مكون سحر للترطيب فوري، كيعطيك واحد اللمعة واحد la brillance في البشرة. ديريه وطبقي الماكياج من وراه، راه ما يمكنش البنات الماكياج شحال كيطلع غزال تبارك الرحمن. علاش؟ كيعطي واحد اللمعة واحد la brillance. ولكن من الافضل ديري اختي في ترطيب البشرة ديالك من الليل لليل، مرطب خطير. يعني البنات اللي ما عندهمش امكانيات يمشيو اختي يشريو les produits اولا الكريمات اللي باهظين في الثمن، جبت لك اختي غير هذا المكون زيت البلدية او زيت العود، راه واعر لا بالنسبة للشعر لا بالنسبة للوجه. طبقوها البنات واستعملوه وداوموا عليه وترحموا لي الوالدين عليه. غتجيبي لي اختي l'avocat، غادي ناخذ واحد بحال ما هكا البنات. دابا راه فصل الشتاء، يعني البشرة ديالنا تبدا تنشف. شوفوا كما كنوعوا الاغذية في الجسم ديالنا خاصنا نوعوا الماسكات في البشرة ديالنا. علاش؟ البشرة يعني كتعرض لاشعه الشمس، كتعرض اختي للجفاف، الترهلات، كل اختي التجاعيد بزاف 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 البنات. يعني انا هاد الماسك غادي نديرو، طبقي اختي ايدياتك رجيلاتك بحال ما هكا، غادي نمعكوهم بعدا البنات. جربوا هاد الماسك وغادي ترحموا لي الوالدين عليه، تقولوا لي شكرا بزاف صوفيا عطيتينا واحد الترطيب اللي هو فوري وترطيب اللي هو يعني كاع عندك غير في البيت. غتجيبي لي بحال ما هكا، البنات انا راه كنوع في الماسكات، كنوع ماشي كنبقى نداوم غير على ماسك واحد، لا اختي ندوم اختي على الماسك سيمانه، السيمانة الجاية ندير اختي ماسك اخر، نوع علاش لا. غتزيدي عليه اختي واحد راس معلقه ديال المزيج اللي تكون في congélateur ديال النشا، هي مايزينا ودقيق الفورس الابيض الناعم. هادو غنزيدو لهم البنات قطرات ديال الزيت البلدية كما قلت لكم. شفتوا بحال ما هكا صافي اختي. هذا مرطب واعر، ديري لي اختي البشرة وعاد ترحمي لي الوالدين. يعني متزوجة. كتحشمي انك توري ايديك ناشفين، كتحشمي انك بشرتك كتنشف، كتولي تقشر مع هذا البرد. اختي ديري اختي هذا الماسك، داومي عليه وغتحسي على النتيجة اللي هي غزاله ان شاء الله. غير داومي البنات على الماسك، راه مرطب واعر. شفتوا الماسك البنات ما كانش فيه التعليكه بحال ما هكا، انا راه ما كنديروش، ضروري من التعليكه يا اختي باش نشوف الماسك انه غادي تعطي فعالية اللي هي زوينة. البنات طبقوه على البشرة ديالكم مده ديال نصف ساعة، يعني نص ساعة. هو البنات ما غاديش نشوف معكم مزيان حقاش البنات فيه زيت العود و l'avocat والبنان. البنات ما كينشفوش مزيان، يعني كيبقاو عندك ديك اللمعة ديك la brillance. يعني طبقي غير مده ديال نص ساعة باش البشرة ديالك تستافد من les vitamines، تستافد اختي من داك الفيتامينات اللي كاينه في l'avocat وفي البنان. يعني صافي وغسليه ليا، ومن بعد رطبيه اختي بزيت العود، زيت البلدية كمرطب خطير للبشره من الاستعمال الاول. غير رطبي وردي عليا اختي، راه نتيجة خيالية، نتيجة ولا اروع. كنتمنى la vidéo تاع اليوم ينال اعجابك. الى الفيديو القادم ان شاء الله، ولا عندها شي سؤال مرحبا، وطلباتكم اوامر. وما تنساوش البنات الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. الى الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامة.